صباح الخير او مساء الخير عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدا الفيديو صلوا على النبي، يا ريت تعملوا لايك وسبسكرايب، تعملوا لي فولو، نستنى منكم كومنت حلو تحت برايكم على الفيديو. وبس كده يا جماعه، الوصفه دي خطيره جدا جدا جدا، جربوها جنب رز بالشعريه، حطوا بقى معاها طحينه، سلطه، مخلل، اي حاجه تعجبكم. وبس كده عشان مطولش عليك، يلا نبدا الفيديو مع بعض. بقى في الطريقه بتاعتنا، اول حاجه هحط البصل اللي انا فرمته كده في الكبه، فرم ناعم مش فرم خشن. هجيب اللحمه المفرومه، انا عندي ربع لحمه مفرومه. طبعا بحب الوصفات تكون اقتصاديه، ما تكونش يعني كده. انا حاطه بصلتين صغيرين تمام، وفرماهم فرم ناعم. التوابل بقى عندي ملح، فلفل، كزبره، كمون، رشه كمون بسيطه قوي، وتوابل لحمه، وكاري، وبتون باودر، بصل باودر، وملح وفلفل زي ما قلت. دي شطه مش اساسي، عادي لو مش عايزين شطه ما تحطوش، وبس. وزعتر، رشه زعتر بس كده، وهحطهم كلهم على اللحمه بالشكل ده. وهقوم بقى دعكيهم دعكه كويسه قوي بس. وبعدين لما الاقي كل البهارات اندمجت مع بعض، انا عارفه ان في ناس بتقرف من الحاجات ديت، اللي هي مثلا تقعدي تدعكي في اللحمه وكده مع البهارات وكده، بس احنا هناكل الاكل ده، معلش يعني مزعلوش مني. و يعني هدعكهم دعكه كويسه كده، وارجع لكم تاني عشان الناس اللي ما بتحبش تشوف المنظر ده. بعد ما دعكتها كويس هسيبها بقى على جنب، واحضر الخضار بتاعنا اللي احنا هنعمله مع الطاجن بتاعنا. حضرت بقى هنا معايا طماطم، في بصل جوليان، فلفل اخضر، فلفل احمر حراق سبايسي جدا. استنوا بقى ما تتحركوش وتسيبوا الفيديو، عشان انا عارفه محدش بيكمل الفيديو للاخر، بس هتشوفوا، اوعدكم ان انتوا هتشوفوا وصفه جباره. ادي البطاطس مكعبات بعد ما قطعناها بالشكل ده، بصوا كده. قطعناها يعني اي مكعبات صغيره، رفيعه، تخينه، اي حاجه انتوا حابينها، بس انا حبيت ان انا اعملها تخينه كده عشان تبقى محمله، وفي نفس الوقت ما تتعجنش في الطاجن وتاخد السوا بس. ودلوقتي هنشمعها بقى بالزيت، هحطها في الزيت تتقلى، وبعد ما تتقلى هوريها لكم شكلها عامل ازاي. بقى يا جماعه، جبت بقى الطاجن وغسلته كويس قوي. هحط بقى سمنه كده، وهدهن بيها الطاجن كويس قوي. لو احتجت هاخد تاني طبعا من الطروف كده، عشان ما يلزقش الدنيا، ما تلزقش كده. ان شاء الله نطلع زي الفل، وطعمه حلو قوي. انا جربتها قبل كده كانت تحفه، بس قلت اعملها معاكم عشان كمان انا نفسي هفتني عليها، فقلت اعملها معاكم. تحفه قوي واقتصاديه، بربع كيلو لحمه. ما حدش هيصدق ان انت عامله بربع كيلو وعامله وجبه تحفه جدا ومغذيه لعيالك، وجايه من عيالك جايه من المدارس وبتاع، بتبقى سريعه وسهله جدا. هعمل هجيب الطماطم والفلفل وكل حاجه قطعتها، وهحطها في الطاجن بالشكل ده كده. وهحط الفلفل، هحط كل حاجه، هحط كل حاجه انا قطعتها، والبصل، كل حاجه. نخلي بالنا بقى، هنخليه بالي قوي عشان مفيش حاجه تقع. كل ده بقى هننزله في الطاجن. هعمل لسه دريسنج في طبق تاني، اللي هو هنحطه على الخضار ده كله. نحط الاول البطاطس، انتوا شايفين كده. قبل بقى ما نقلبهم هنركنهم على جنب، ونجيب بقى الطبق اللي هنعمل فيه الدريسنج بتاعنا. في طبق هحط فيه شويه زيت، يعني معلقه كبيره زي ما انتوا شايفين بتاعه الطبخ، بس مش هستخدمها بقى في باقي الحاجات طبعا. يعني المفروض نحط معلقتين صلصه، بس انا طبعا الصلصه عندي صلصه، فهحط معلقه، وهبقى هشوف هعمل ممكن استبدلها بصلصه طماطم عادي جدا. بس انا بقى طبعا احنا ما عندناش صلصه، فانا الجيش قال لي صلصه، فانا هعمل حطيت شويه ميه في البرطمان بتاع الصلصه، عشان قال لنا بقى الصلصه الموجوده فيها بدل ما تترمي حرام. دي الصلصه اللي احنا سيبناها. بعدين بقى عندنا علبه بتاعت جبنه، كنت حاطه فيها توم وفلفل. هعمل بقى، هاخد شويه توم كده وفلفل مع بعض، وحوالي كده يعني حوالي معلقه. وبعدين طبعا انا كان عندي حبه بقدونس. كل ده يا جماعه ممكن انتوا تزودوه براحتكم. طبعا البقدونس
ده كان في الفريزر، كان باقي من حاجه احنا عاملينها، بس قلت بقى ايه استخدمه في الوصفه. انا كنت محتاجه بقدونس اكتر من كده كمان، وممكن نستخدم معاه كزبره، بس مش متوفر عندي دلوقتي، وطبعا محدش نازل، فعادي يعني نستبدل كل ده بحاجات تانية عادي، او ممكن نكتفي بالحاجات القليله دي، وان شاء الله تطلع طعمها حلو، لان احنا هنضيف كل ده، هنضيف لهم توابل. تمام، احط بقى التوابل اللي انا حطيتها في الكفته، نحطها كلها زي ما انتم شايفين كده، هقلبها مع بعض كويس قوي. ده بقى الدريسنج بتاعنا، وهشوف اذا كانت احتاج صلصه ولا لا. تمام، بس اظبط الدنيا كده واشوف انا محتاج صلصه ولا لا، وانا كده كده حاطه طماطم يعني، فهشوف ايه واقول لكم يعني. بس ده الدريسنج بتاعنا، وده طبعا شكل البطاطس بعد ما اتقلت وحطيناها. احط بقى ايه الدريسنج على البطاطس بالشكل ده، ولو احتاجنا صلصه طماطم ممكن ابقى احط، لو ما احتاجناش خلاص تمام عادي جدا. نقلبهم كويس قوي مع بعض، هقلبهم مع بعض وارجع لكم. بصوا بقى عملت ايه، خرطت طماطم، مش خرطتها، ضربتها في الخلاط. طبعا انا لو كان عندي صلصه كنت كملت بيها، ما كنتش عملت دوت صلصه طماطم، بس هي تبقى جامده جدا جدا بصلصه البيوريه، مش الطماطم بتاعتنا، لا الصلصه العاديه بتاعت الشركات تبقى طعمها تحفه اكتر. بس يعني يلا معلش مش مهم، عشان ما عندناش ايه، فاحنا عملنا ميكس ما بين الصلصه العاديه وبتاعت الشركات وما بين الطماطم بتاعتنا البيوريه. احط بقى ايه شويه ميه كده، ماشي. جبت بقى ايه بقى يعني كل البواقي بتاعت بواقي بقى البهارات والكلام ده كله، وحطيتها عليها وقلبناها كويس جدا، نقلبهم كويس جدا عشان ياخدوا من بعض. تمام، بس كده. طبعا انا بحركها بالراحه لان البطاطس شويه هتتهري حرفيا. طبعا شمعتها الاول، خليتها الاول لازم اشمعها بالآلية عشان بتدي طعم حلو قوي في الطواجن. المهم هجيب الكفته بقى اللي انا صبعتها واحطها بشكل كده ايه، بيكون بس الشكل عجبكم، ويا رب بس تطلع طعمها حلو، وان شاء الله تطلع طعمها حلو طبعا، لان احنا خدمينها وانا مجرباها قبل كده وكانت عجباني، ويا رب بس تعجبكم انتوا، مش تعجبني انا لان هي عجباني. ان شاء الله تعجبكم وجربوها وقولوا لي رايكم فيها. انا مش عارفه الصراحه ان انا انظمها كويس، لان هي حاجات نازله وطالعه وكده، مش عارفه ان انا انظمها كويس، لان كمان واقفه مش واقفه جنبها كده ومش شايفه، مش يعني في حاجه غريبه كده في الموضوع، فاعذروني شويه. هحاول كده اقربهم من بعض. بصوا هنظمهم كده وارجع لكم. حاولت بقى على قد ما اقدر ان انا اظبطها وكده، يعني هو عشان كمان الطاجن صغنن مش كبير قوي، فعشان كده مش عارف يتظبط حلو. ادخلها بقى الفرن ماشي، ونشوف الدنيا ايه، وارجع لكم بعد ما اطلعها من الفرن. بصوا بقى الجمال يا جماعه، شايفين المنظر تحفه رهيبه، تتاكل اكل كده. كمان الرز بالشعريه اللي انا عملته بطريقه مختلفه جدا، ويعني بصوا بس انا ما صورتوش الصراحه عشان انا التليفون عندي كان فصل شحن وحطيته في الشاحن بس كده. وهاكله بقى مع الكفته والبطاطس، وهفرغهم الاول في اطباق واصورهم تاني. بس كده، هستنى كومنت حلو منكم برايكم تحت على الفيديو، واشوفكم في فيديو جديد على خير. مع السلامه. بعد ما غرفتها